إذا كنتوا تعانيوا من السعال الجاف أو السعال النخامي ما خليتي ما جربتي وحاجة ما نفعاتك، أرواحي نعطيك وصفة مجربة ورائعة مثل جميع وصفاتي اللي جربتوهم ونفعوكم بأعشاب طبيعية. تابعي معايا. نأخذ كأس من الزعتر نغسله جيدا، نضيف عليه 4 كؤوس من الماء، قطعتين من الزنجبيل الطازج، نغطي عليه ونضعه فوق النار حتى تهبط كل زيوت الطيارة داخل الطنجرة، ونخليه حتى يعقد وتقل كمية إلى كأسين تقريبا. نخليه يبرد ونصفي. نأخذ كأسين من هذا المشروب ونضيف عليه نصف كأس من السكر، وعود من القرفة، حبتين ليمون أخضر يفضل الأخضر أو حبة كبيرة منزوعة النواة، نغطي عليه ونضعه يعقد فوق النار. 10 حبات من القرنفل ننزعلهم الرأس ونضيفه بعد أن نطفي النار. ضروري بعد ما نطفي النار نغطي عليه ونخليه يبرد.